مدرب حراس منتخبنا العراقي الجديد، يبلغ طوله 2.05 متر. لو يجيبونه بدال جلال حسن واحمد باسل ونعطيه عقد فلوس بعد، نكمل عقده، يعني نزيد فلوسه، صدقنا بس هذين اللعبتين عشان نسوي، ما تقول حتى حارس زين ما عندنا. وهذا مدرب الحراس مثل منتخب استراليا بال 92 وال 2006، عام 1992 و 2006، حتى لا يقول اغلط بالتاريخ. ومثل نادي ميلان، يعني شو اقول لكم بعد؟ وهم درب بي مدرب المنتخب العراقي اورنولد. وشنو رايكم بيه؟ هو حتى بالصورة ما يبين من قد الطول مالته، ما شاء الله، 2.05 متر. وان شاء الله القادم افضل للمنتخب العراقي من كل النواحي، من مدرب حراس، من مدرب منتخب. ان شاء الله القادم افضل للمنتخب العراقي ونتاهل بين اللعبتين. شنو رايكم بالمدرب؟